أهلا بكم في هذه الحلقة الرابعة من سلسلة إسلام فور بيجنرز أو الإسلام للمبتدئين. بداية هذه الحلقات مترجمة إلى اللغة الإنجليزية، فلو أنت ضغطت على كلمة سي في الفيديو هتظهر لك الترجمة إلى اللغة الإنجليزية. تناولنا في هذه الحلقات الإسلام من البداية، وأتينا في أول حلقة بقضية العقل والإله. هذا العقل الذي عندنا إذا نظر في هذا الكون هل سيتوصل إلى وجود صانع أو كرييتور باللغة الإنجليزية أو إله؟ نعم، سيتوصل إلى ذلك، وشرحنا هذا في الحلقة الأولى. الحلقة الثانية قلنا هذا العقل إذا نظر في الكون بعدما أدرك أن هناك إلها، إذا نظر في الكون ونظر في فلسفة هذه الحياة هل سيتوصل إلى وجود النبوات؟ قلنا نعم، العقل سوف يدرك أن هذا الإله لن يخلقنا ولن يصنعنا في هذا الكون ثم يتركنا هكذا بلا نموذج نسير عليه، بلا رسالة، بلا هدف. لابد أن يرسل إلينا تعاليم ورسالة. الحلقة الثالثة قلنا طيب كيف نتعرف على هؤلاء الأنبياء؟ تكلمنا عن قضية المعجزة والعقل وقلنا إن المعجزة هي أمر خارق للعادة وليس خارقا للعقل. طبعا وضحنا الفرق بين خرق العادة وخرق العقل حتى تعرف الفرق بينهما. راجع الحلقة الثالثة من هذه السلسلة. اليوم نتكلم عن حلقة أيضا تخص الأنبياء، الحلقة الرابعة. طيب إذا عرفنا أن هناك إله وهذا الإله أرسل أنبياء وهؤلاء الأنبياء نتعرف عليهم بالمعجزة، طيب ما هي صفات هؤلاء الأنبياء؟ سنتناول اليوم صفات هؤلاء الأنبياء، ثم نعود بعد ذلك إلى صفات الله سبحانه وتعالى في الحلقات القادمة إن شاء الله تعالى. لكن لأننا لن نتعرف على صفات الله ولن نتعرف على كل ما يتعلق بالله إلا من خلال هؤلاء الأنبياء الذين أيدتهم المعجزة، فنحن اليوم سنتكلم عن بعض صفات الأنبياء في صورة سريعة مبسطة، ثم نعود بعد ذلك في الحلقات القادمة لمتابعة الكلام في نفس السلسلة إسلام فور بيجنرز ولكن عن الله سبحانه وتعالى. الأنبياء هم بشر، والأنبياء الذين يرسلون إلى البشر هم من البشر، والأنبياء الذين يرسلهم الله سبحانه وتعالى لديهم صفات. هذه الصفات تتوفر في كل الأنبياء. الأنبياء يستحيل عليهم أن يكونوا كذابين، لأن النبي إذا كان كذابا كيف سأقبل منه الرسالة؟ كيف سيكون أمينا على الوحي الذي يأتيني من السماء؟ أول صفة من صفات الأنبياء إذا نظر العقل في هذا النبي فإنه سيقول إذن يستحيل أن يكون العقل أن يكون النبي كذابا، لأنه إذا كان كذابا فإنني لن أستطيع أن أتوصل من خلاله إلى المعلومة التي أرسلها معه هذا الإله الذي صنع الكون. إذن أول صفة من صفات الأنبياء أن يكون النبي صادقا لا يكذب. الصفة الثانية أن يكون النبي أمينا، أن يكون النبي أمينا. الأمانة صفة مطلوبة في الأنبياء. تخيل أنك إذا تعاملت مع رجل يقول لك أنا نبي جئت من السماء، لكنك في معاملتك معه وجدته لا يتصف بالأمانة، هذه إشكالية كبرى. إذن النبي لابد أن يتصف بالصدق ولابد أن يتصف بالأمانة. الصفة الثالثة ألا وهي صفة التبليغ. النبي لابد أن يبلغ من عند الله عز وجل كل ما أمره الله ببلاغه. فإذا أمر الله سبحانه وتعالى النبي بتبليغ شيء فإنه سيبلغه ولا يكتمه. الأنبياء لا يكتمون الأمور التي أمرهم الله سبحانه وتعالى ببلاغها. الصفة الرابعة الفطانة، أن يكون النبي فطنا. هذه الأمور جميعا هي التي يتصف بها كل الأنبياء. هناك فرق بين النبي والرسول. النبي أيها الإخوة الكرام هو الرجل الذي أوحى الله عز وجل إليه بأشياء، وهذه الأشياء التي أوحى الله بها إليه إما أنه يعمل بها في خاصة نفسه وإما أنه مأمور أن يبلغها للناس. إن كان مأمورا أن يبلغها للناس فهو نبي ورسول. إن كان ليس مأمورا ببلاغها للناس هو فقط مأمور أن يعمل بها في خاصة نفسه، فهذا هو النبي وليس الرسول. إذن الرسول يوحى إليه بشيء لكنه يؤمر بتوصيله للناس أو يؤمر بأن يبلغ هذه الأمور للناس. النبي يوحى إليه بأشياء لكنه لا يلزم أو لا يقول للناس أنه يجب عليكم أن تطيعوا أو أن تعملوا هذه الأمور.
هذه الأمور هي لي أنا فقط ولستم مطالبين بها. كيف نعرف ذلك؟ نعرف ذلك بأن النبي لا يقول لهم افعلوا كذا أو اتركوا كذا. إذا قال النبي افعلوا كذا واتركوا كذا، نفهم مباشرة أن هذا النبي هو أيضا نبي، لكنه أيضا رسول انضم إلى صفة النبوة، صفة الرسالة، لأنه لديه شيء لابد أن يبلغه للناس، وهؤلاء الناس مطالبون أن يعملوا به. هناك أمور أخرى. هل النبي يمكن أن يرتكب المعاصي المزرية بالإنسان؟ هل النبي ممكن أن يرتكب الأمور التي تزري أو تحط من قيمة ومن كرامة الإنسان؟ الأنبياء معصومون من ذلك. هل النبي ممكن أن يرتكب كبائر الذنوب؟ كبائر الذنوب مثل السرقة، مثل شرب الخمر، مثل الزنا، مثل الإشراك بالله، مثل شهادة الزور، مثل قتل النفس التي حرم الله قتلها. هل النبي ممكن يرتكب هذه الأمور؟ النبي أيضا معصوم من كل ذلك. هل النبي ممكن أن يأكل، أن يشرب، أن يصوم، أن يتزوج، أن ينجب، ألا ينجب، ألا يتزوج، أن يمرض؟ هذه الأمور جائزة في حق الأنبياء لأنهم بشر. فالأمور الجبلية المنسوبة إلى الجبلة أو التي جبل الإنسان عليها، يعني فطر عليها، الأنبياء هم فيها كبقية البشر. وضحنا الآن ما هي الأمور التي يمكن أن يفعلها النبي، ما هي الأمور التي لا يمكن أن يفعلها النبي، ما هي الأمور التي يجب على النبي أن يكون متصفا بها. يبقى أن هناك بعض الأمور، ألا وهي الوحي الذي يأتي مع الأنبياء، إما أن يكون في كتاب، يعني النبي يقول الله قال كذا وهذا كلام الله وليس كلامي، مثل ما نزل في القرآن مثلا. والنوع الثاني من الوحي أن يأمر النبي ببعض الأوامر بلسانه هو، فيكون الوحي أو تكون السماء قد وضحت هذه الأمور للنبي، ثم تركت له المجال أن يوضحها هو بلغته وبطريقته إلى الناس. إذن السماء توافق على ما يقوله النبي أو الرسول في الدين. إذا قال النبي قولا في الدين وأمر الناس بشيء في الدين، فإنه من عند الله وليس من عنده. النبي لا يستطيع أن يفتري على الله، النبي لا يستطيع أن يكذب على الله، النبي لا يستطيع أن يقول شيئا في الدين لم يأتي به الدين. وإلا لو قلنا إن النبي ممكن أن يفعل أمورا لم يأتي بها الدين، فمعنى ذلك أن النبي يشرع من تلقاء نفسه، ومعنى ذلك أن النبي يفتري على الله. والله سبحانه وتعالى قد جزم بأن هذه الأمور لا يمكن أن تقع. فتكلم الله عن النبي فقال ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. إذن الله ضمن لنا أن النبي لا يضل ولا تصيبه الغواية ولا ينطق عن الهوى، يعني لا يقول أشياء من تلقاء نفسه. هذا فيما يتعلق بالدين. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة يونس وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أبدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. إذن في هذه الآية أيضا الله ينبهنا إلى أن الأنبياء إذا قالوا كلاما فإنهم لا يكذبون على الله، ولا يمكن أن يبدلوا أو أن يزيدوا أو أن ينقصوا شيئا من الوحي. لذلك الوحي هو الكلام الذي يأتي من الله حينما يقول النبي هذه كلمة الله، والوحي كذلك هي التعليم أو الأوامر التي أتت من النبي، إلا أن الفرق بين الأمرين أن الوحي بلفظه وحروفه يأتي من عند الله، يعني القرآن مثلا هو بلفظه وحروفه ومعانيه من عند الله. أما الأحاديث أو كلام النبي اللي هو غير القرآن هذا يكون معناه من عند الله، لكن النبي يعبر عنه بالألفاظ التي يراها مناسبة والتي يقره الوحي عليها. في هذه الدقائق نحن وصلنا إلى ختام حلقتنا. تعرفنا على الأنبياء، وتعرفنا قبل ذلك على معجزاتهم، وتعرفنا قبل ذلك على ضرورة وجود الأنبياء، وتعرفنا قبل ذلك على ضرورة وجود الله. وقسمنا، قلنا إن الدين أتى ينقسم إلى قسمين، إلى عقيدة وإلى شريعة، وقلنا ما هي مباحث العقيدة وقلنا ما هي مباحث الشريعة. سنرجع بعد ذلك إن شاء الله من الحلقة القادمة إلى صفات الخالق. نحن قلنا إن هناك خالقة، سنبدأ في الحلقة القادمة في التعرف على صفات هذا الخالق. ما الذي يجب لهذا الخالق؟ ما الأمور الواجبة أن يتصف بها الخالق؟
ما الأمور المستحيلة على الخالق، الأمور التي يستحيل أن يتصف بها الخالق، ما الأمور التي يمكن أن يتصف بها، التي يمكن أن يفعلها الخالق، ما الأمور الجائزة في حق الله أو في حق الصانع سبحانه وتعالى. كل هذه الأمور سنتعرف عليها في الحلقة القادمة إن شاء الله. تابعوا السلسلة، وكما قلت لكم الترجمة اضغطوا على علامة CC حرفي السي، ستظهر لكم الترجمة. وأتمنى لكم مشاهدة طيبة ممتعة، وألقاكم في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى.